السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غيكون الدرس ديالنا هو لو فوليوم اللي هو الحجم، ومن دروس الفيزياء والكيمياء السنة الأولى إعدادي، الجزء الأول ديال الدرس، لأن الدرس طويل غنحتاجو نقسمو على الجزء الأول. في الدرس العنوان الأول لو نوسيون دو فوليوم، تجربة manipulation. On prend des corps, on les met dans un verre. Figure ci-contre هي la figure، يعني على figure عندنا المكونات تاع الفير، عندنا لو صابل. اللي هنا واحد السؤال: quels sont les corps occupant l'espace intérieur du verre؟ يعني ما هي الأجسام التي المكونة الفضاء الداخلي للكأس، واللي هي ليغ والهواء، لو هي الماء، والصابل هي التراب الرمل. نمشيو للملاحظة من داكشي: l'espace intérieur du récipient est occupé par le sable, l'eau et l'air. هو الجواب تاع داك السؤال. الملاحظة الثانية: chaque corps occupe une portion de cet espace intérieur. Cette portion s'appelle le volume du corps. يعني بمعنى كل شكل كياخد واحد النسبة من داك الفضاء داخل الكأس، وهذاك النسبة هذيك النسبة هي لو فوليوم ديال لو كور. En comparant, on dit que le volume du lion est plus grand que le volume du chat. مقارنة الحجم ديال الأسد هو أكبر من الحجم ديال القطة، يعني داك الحجم اللي كيشدو داك الأسد في الهواء، الحجم ديالو كبر من الحجم ديال القطة. هذه ملاحظة. المهم يعني نمرو دابا لا ديفينيسيون، هادشي اللي فهمنا دابا غنلقاو شنو هو لو نوسيون دابا ديال لو فوليوم. لو فوليوم d'un corps est l'espace occupé par ce corps، يعني الحجم هو هذيك الفضاء اللي occupé زعما كيحتلو. le volume d'un corps est l'espace occupé par ce corps، يعني أنه داك الفضاء المحتل من طرف داك الجسم هو لو فوليوم ديال داك الجسم. نمرو دابا للفقرة الثانية: لي زونيتي دو ميزور اي كونفيرسيون. عندنا هادوك لي زونيتي، كاين لونيتي دو فوليوم، يعني نبقى نقسم على جوج، لونيتي دو فوليوم يعني وحدة الحجم. Dans le système international, l'unité de volume s'exprime en mètres cubes. Son symbole est m cube. 3. نترجم: في السيستم انترناسيونال الوحدة ديال لو فوليوم تعتبر هي لو متر كوب، يعني المتر المربع، يعني السامبل ديالها متر مربع 3 كوب. ندوزو للفقرة الثانية: لا كاباسيتي، يعني هي لا كاباسيتي دان ريسيبيون et le volume maximal de liquide، يعني liquide زعما qu'il peut contenir. L'unité usuelle de capacité est le litre. فقرة مفهومة، يعني l'unité usuelle زعما الunité اللي كتستعمل بزاف هي لو لتر. ندوزو للجدول دابا هذا هو الجدول ديال القياس والتحويلات، يعني دو ميزور كونفيرسيون. نتكون الكيلومتر كوب، هكتومتر كوب، ديكامتر كوب، متر كوب، ديسيمتر كوب، سنتيمتر كوب، مليمتر كوب. وهذا الحيت
لأن الفوليوم عندها علاقة مع الكاباسيتي، عندها علاقة مع الكاباسيتي. مع دابا إلا عندنا الليتر نحولوه لسميتو، عندنا مثلا 1 لتر نحولوه لو فوليوم، يعني هداك لتر هو لتر فوليوم. يعني نمشيو للخانة ديال هنا، حيت هنا في اللتر السوائل عندنا في تحت الهكتولتر، الديكالتر، اللتر، الديسيلتر، والسنتيلتر، والميلي لتر. عندنا 1 لتر كنحطو في الوحدة ديال الديسيمتر مكعب. عندنا الديسيمتر مكعب 1 لتر كيساوي 1 ديسيمتر مكعب. إذا 10 ديكالتر كتساوي 10 ديكالتر تساوي 100 ديسيمتر مربع. وهكذا التحويلات كاملة. هو الجدول ديال التحويلات. دابا كناخدو الجدول ديال لو فوليوم الحجم وكنزيدو ليه دوك ديال السعة باش يعطيونا هداك لا كاباسيتي. وإلا غنحطوهم علما أن 1 لتر كيساوي دايما 1 ديسيمتر مربع. يعني انتهي الحلقة ديالنا هكا. انتهى الجزء الثاني. غنشوفو حلقة أخرى التتمة ديال